ولا. السلام عليكم خاوتنا، مساء الخير، صحة فطوركم، صحة سحوركم. رانا retard شوية، هذا وين رانا قعدنا درنا لكم قلنا live خفيف هكذا، نعتو لكم درنا واحد les ensembles هكذا ونهضر لكم على المسابقة. المسابقة normalement راهي بدات خاوتنا، بدات كيما هضرنا البارح. اليوم رانا في اليوم الثاني، والغدوه ان شاء الله العشوه في الليل رانا تخلص بربي ان شاء الله، ونديروا قاسمات، رانا نخرجوا قاسمات تاع 8000 للواحد. غدوه ان شاء الله راح يكون الساعة في الليل ان شاء الله، في الليل جوي 12 ولا 12 ونص ممكن نسكروا ان شاء الله، نديروا لكم live ونديروا الاخر، نديروا الساعة ان شاء الله تاع. المهم الباطه راهي جاية، هاي تتعمر، ها تاع المسابقة راهي جاية. وكما قلنا لكم شروط المسابقة هو ان تشري ملابس برك من المحل، راك دير واسمو، راك تشارك في المسابقة. والسحب راح يكون ان شاء الله بالاربعة غدوه في الليل، نديرو السحب ان شاء الله تاع الفائزين، وان شاء الله حظ سعيد ان شاء الله للجميع. شني راهي ما بقاتش يعني عينو يشارك، مرحبا بكم ان شاء الله. راهي تسمى bon نعطي لكم دوكا، بارطاجيو خاوتنا عايش كي راهم معنا، بارطاجيو لنا برك باه يشوفوا الجماعة خاوتنا، باه يشوفوا معنا برك. وعليكم السلام، بارطاجيو خاوتنا، فهمت، باه يشوفوا معنا خاوتنا برك. او تسمى رانا retard بصح معليش، ديروا له الغدوه ان شاء الله ان راهم يشوفوا خاوتنا، يشوفوا واش كاين ويشوفوا على واش هضرنا وخلاص. المهم ما نطولوش على خاوتنا، راه الحال. نعتو لكم واسمو، درنا لكم واحد les ensembles هكذا خدمناهم. المهم خرجوا des ensembles ما شاء الله، وسومه ثاني ارض ارض سومه ما شاء الله، سومه مليحة بزاف. هاي نعتو لكم كيما هذو، ها هذه هاي ensemble درنا هكذا سروال تريكو تاعها، هذه راهي في 6 mois، ها خرجت قداه، ها هاي قداه خرجت 244,000. زيد هذا عندنا ensemble هذا ثاني jogging تاع عام، ها سروال هكذا واسمو وتريكو تاعها، راهي خرجت باطل باطل 185 خاوتي. ها او شوفوا السومه راهي ارض خاوتي، او اللي ما عيطش والله ذاك مرحبا به خاوتي. bon عندنا ثاني هذا، ها هذا تاع عامين، ها وعندنا جين هذا تاع بنات هكذا، وعندنا سروال. هذا l'ensemble هذا قدا خرج، ها قدا 183. اسعار خاوتي ما كانش مرة هذا وخلاص، وسلعه في ال original، سلعه في القاوي. هذه ثاني عندنا عامين، ها تريكو هكذا وعنده سروالو، قدا خرجت 160. روح عندنا هذا ensemble ثاني تاع 3 pièces، ها شوفوا 3 pièces. عندنا السروال هكذا، عندنا تريكو تاعو هكذا او بال manches، ها تريكو يجي بال manches تاعها، وعندنا une veste هكذا خفيفة demi-saison، ها بلا capuche باهيه. شوف الله يبارك منا بالحجرات هذو امين في العامين. هذه قدها طاحت، قدها السومه قول لي 290. 290. عندنا هذه ثاني، ها هذو درناهم غير هكذا خفيف برك، ها هذا تريكو مع كيما نقولوا سروال هكذا كيما هذا، ها مخرجوا ما شاء الله، ها ها تاع عامين هذو قدها خرجوا في زوج 147 صحيت. عندنا هذا ثاني ensemble هذا، شوف كاين هكذا سروال جين تاع 3 ans، هذه تاع 3 ans هكذا. عندنا تريكو، حل شوفوا تريكو، شوفوا تريكو، شوف تريكو قوة، ها شوف ما شاء الله، ها شوف. وعندنا ال sweat تاعها قد طاحت، هذه ما درنا لهاش الحساب تاعها، خلينا هذه ثاني قداه، هذه 3 4 3 4. شوفوا السروال تاعها، ها ويجي في الجين في ال bleu pétrole، عندها une chemise demi-manches في ال vert هكذا clair، وعندها sweat تاعها، ها سلعه ما شاء الله خفيفة ظريفة باهيه في ال original، ها 356. عندنا هذه ثاني، هذه ثاني قوة هذه. ها عندنا هذا السروال هكذا يجي عريض كيما ال patte éléphant، كيما الساموراي من تحت يجي عريض. المهم سروال خفيف تاع دوكا، و la chemise تاعو ثاني ما شاء الله، هاي في ال blanc بال col officier تاعها. هذه تخرج normalement هذيك 108,000 سروال هكذاك، و la chemise ثاني تاعها تخرج واحد 80 ولا 100 ولا la chemise، المهم même pas 200,000. المهم حاجة هذه ثاني قاعدة تسنى فيها حبة la robe هذه، هاي قاعدة تسنى واحدة. اروح نشوفوا هذو نعتو لهم هذو خالص. عندنا هذه ثاني مازالت حبة فيها 14 ولا. كاين ثاني هذه la robe هذه مازالت لنا فيها حبة ثاني، وهذا ثاني فيها فروج هكذا. bon اروح شوف عندنا ثاني العرض اللي راح نديروه لكم. كاين les pyjamas هذو، les pyjamas هذو تاع الذراري. bon كم كانوا هما شوفوا يطيحوا مثال 190، 195، 200,000، كل واحدة كيفاه تطيح بالميزان. حنا درنا لهم 150 على بعضها. هام قعدوا لنا هم فيهم l'âge من 3 4 حتى ل 13 14، نعتنا à peu près des modèles. ها حبات لي قعدوا لنا، ها فيهم 9 10 11 12، فيهم les tailles، ها les motifs. اش بدنا نحيا هكذا باه نشوفوا الموديل صحيح. ها كل واحدة كيفاه موديل تاعها. ها هذو راه 150 على بعضهم. قعدوا لنا الحبات هذو رانا درنا لكم فيها سومي 150 على بعضهم خاوتنا. ها les pyjamas تاع ولاد تاع ذراري ما شاء الله. ها كاين les modèles، ها كاين ثاني تاع بنات ثاني كيف كيف، ديرهم سومه فريدة. روح يستاهل، هيا روح يستاهلوا قال لك، هيا ديرهم سومه فريدة خاوتنا 150 ثاني على بعضها 100. ها هاي كيما هكذا دوك هكذا تجي تشري بيجاما كيما هذه ب 150 وتزيد تشارك، تزيد كاش ما يساعفك الحظ، تدي قسيمه تاع 300,000 تما سقامت لك باطل. هاي شوف تراش هذا ثاني راه 150 تاع البنات. ها هاي قدا كانت تطيح. ها هاي هذه هاي مازالت السومه تاعها. المهم غدوه نقلبوهم هذو 150 كامل. ها انا درنا لكم عرض استثنائي هذايا، خلي الناس تعيد. المهم شعارنا هنا يا جماعة، خلي الناس تعيد، اللي عنده يعيد اللي ما عندوش يعيد. ها يلبس original بسومه الارض. ها من les modèles اللي كاينين. هذا ثاني هم كاين. المهم كاين، خلي راه الحال دوكا غدوه. كاين هذو ثاني ها من تركاوات، هم فيهم les tailles، فيهم les couleurs، les motifs. المهم كاين ثاني تركاوات هذو. ها هذو ثاني مازلنا فيهم حبات. ها هم فيهم les tailles هذا الموديل. ها قدا درت له هذا؟ هذا قدا نديرو له، قدا كان هو يجي 170، قدا نديرو له هذا 150. 150 ثانية. هاي روح قالها 150 هي. هذا ثاني راه 150. شوف اللي يجي كيما نقولوا يشري تريكو كيما هذا يكتب اسمه يروح ورقة هم مشارك. خفيف. ها خفيف ثاني هاي. فيه les tailles من 10 ل 14. من 10 ل 14 l'âge تاعو. هاي عفسه كيما هذه، تجي تشري روبه كيما هذه تشارك، تقدر تربح قاسمة تاعك تاع 300، تزيد تشري 300,000 تاع قش. بلا doublure راه qualité ما شاء الله، qualité ما نهضروش، qualité من 8 حتى ل 16. من 8 ل 16 l'âge تاع هاي. وعندنا هذا الموديل. وكاين هذا ثاني يجيك شغل روبا liquette هكذا، تجي مع فيز وعفسه هكذا. ها هذه ما شاء الله. دوك نعت لكم déjà انا مدايرين، ما راه نعتو لهم كيما هذا الموديل، نعتو لكم مدايرين في الماكيت وخرج ما شاء الله. ها ها شوفوا هذا كيفاه خدمناه بفيز وهكذا. ها خرج ما شاء الله. ها وفيها l'âge. عندنا ثاني هذا. ها هذا ثاني l'ensemble. ها خدمناه هكذا في الماكيت. ها sweat كيما هكذا مع سروال جين، ما يسقاموش مرة. المهم راهي سلعة كاينة خاوتي، مرحبا بكم. وش نقول لكم، صحة صحوركم وتصبحوا على خير. صبابط ثانية كاينين، صبابط ثاني نسينا نقول لكم عليهم. صبابط راه مازالوا لنا هذو الحبات، راهم كامل في ال original، راهم مازالوا حبات هذو. المهم ان شاء الله واش نقول لكم، صحة سحوركم وليلة هادئة والسلام عليكم.